نبقى في أحوال التقص والإطلاع على أحوال الجوية في الأيام المقبلة ننتقل لذلك إلى إليز وصفحة الأحوال الجوية مساء الخير إليز مساء الخير إليز بيضتها عليك سأخر شيء يعني بدي أرجع عيد لنرجع هيك نوصل للمشاهدين شو صار عمليا عليك سأبلشت أكيد مثل مصرنا كلنا نعرف من الشمال توجهت للجنوب اللي ما كان منتظر أصلا وتخطت الجنوب اللبناني لتوصل أيضا للبلدين المجاورة الجنوبية يعني نحكي عن الأردن فلسطين المحتلة ووصلت مبارح واليوم لتتساقط الثلوج حتى بشمال السعودية منطقة تابوك هذا شيء عاددا ما بيصير بهالمنطقة ولكن هذا اللي صار اليوم شو منتظرين؟ اليوم منتظرين أن تبلش تنحسر اعتبارا من ساعات المقبلة يعني بعد منتصف الليل تبلش تنحسر أليكسا ولكن بالنسبة للليلة بالبداية الجو رح بيكون بالإجمال الليلة غائم ومنطر أكيد رح نشهد سلوج بالجنوب على الأربعمائة متر وأكيد تسقطت ولكن بالشمال رح توصل لستمائة متر والوسط أيضا الحرارة أقصى على سحل سبع درجات بالأرز تسعة تحت الصفر لبقاء درجة تحت الصفر ورشية درجة تحت الصفر بكرة الجو رح بيكون إذا إلنا يعني اعتبارا من الليل رح يبلش يتحسن إذن بكرة رح نشهد أمطار خفيفة بالساعات الصباحية ولكن خلال النهار رح يصبح قليل غيوم الحرارة بعدها متدنية ببيروت 13 درجة لأرز تسعة تحت الصفر خمسة برشية لبقاءة ثلاثة أقصاها لبكرة إذن كيف رح بيكون إذن الرياح لبكرة جنوبية غربية حالة البحر معتد الارتفاع الموج حرارة 119 درجة ورطوب رح تتراوح بين الـ 40 والـ 75% نرجع منكرر ونقول أنه اعتبارا من منتصف الليل رح يبلش يتحسن الطقس ليصبح بكرة بالإجمال بيبلش قليل غيوم غائم جزئيا مع أمطار خفيفة بالساعات الصباحية خلال النهار بتحول لقليل غيوم و13 درجة أكيد منحذر من الجليد على طرقات الجبلية الأحد بتحول لمشمس إلى قليل غيوم ارتفاع بسيط بالحرارة للـ 15 درجة مريح شمالية أيضا جليد على الطرقات الجبلية الثانين مستمر مستقر مشمس إلى قليل غيوم ارتفاع بسيط بالحرارة للـ 16 درجة الثالثة نرجع منشهد جو غائم ملبد نوعا ما واستقرار بالحرارة على الـ 16 درجة وأكيد احتمال الأمطار يعني قبل ما تختم إليز كمان بدنا نذكر أنه هل نعرف شيء إضافي عن مراكز التزلج كان حكي زميلة نادر المسأة الليلة تبين شيء هل لبنانيين على الموعودين أنه بكرة يوصلوا أو بعد بكرة يطلقوا عن مراكز التزلج يعني جانع أجرينا اتصالات بالساعات لكن الأرز مستعد جاهز ونقل أراد لأحد مثل ما نشوف الطاقس حلو بيفتحه شكرا إليز